زي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية، بنرحب بيكم في فقرة جديدة من برنامج روشيتا. مشكلة السعال لدى الأطفال والرضع والبلغم وضيق التنفس بتواجه فئات كبيرة من المجتمع، وخاصة الأطفال والرضع وأم طبعا لسه معاها أول عيل، بتكون حيرانة وقلقانة وخايفة. النهاردة معانا قفاصيد باراسيتامول. قفاصيد باراسيتامول واحد من الأدوية المميزة جدا اللي بتأتي على شكل تحاميل أو لبوس. عندنا منه شكلين دوائيين، في منه العلبة الحمراء هي للرضع وبتستخدم من سن شهر مثلا إلى لحد سنتين، ويمكن أيضا لثلاث سنين لكن وزنه قليل. يعني لو حد عنده 3 سنين وزنه قليل ممكن أديله قفاصيد باراسيتامول للرضع. هو بيرتبط بحجم جسم الطفل وليس بالسن، لكن بيفضل طبعا ان انا استخدم قفاصيد باراسيتامول للرضع من سن شهر فما فوق لحد سنتين. عندي قفاصيد للاطفال من سن سنتين لحد 12 سنه، مفيش اي مشكله. طبعا قفاصيد واحد من الادويه اللي بتحتوي على الاعشاب الطبيعيه اللي بتكون طاردة ومذيبة للبلغم في آن واحد، كمان بتخفف من السعال وضيق التنفس. هو عبارة عن طبعا دواء فعال جدا ومشهور، تلاقيه يعني الناس عارفة قفاصيد باراسيتامول وعارفة ريكتوبلوكسيل. يعني الاتنين دول يمكن من أشهر الأدوية أو التحاميل الخاصة للأطفال، وبيكتبوهم معظم أطباء الأطفال. لكن احيانا بيكون قفاصيد باراسيتامول سواء للرضع او الاطفال بيكون ناقص في السوق شويه، والروكتوبليكسيد طبعا في الاونه الاخيره كان بيكون في السوق ناقص شويه، على الرغم ان هو واحد من طبعا الادويه الفعاله جدا اللي بيعتمد عليها الاطباء وبتعتمد عليها الامهات. لما بتولد بتقول لك انا بدي اللبوسه لابني زي السحر، بتخفف طبعا ضيق التنفس، بتعمل على ازاله البلغم، كمان هي بتكون فعاله جدا. قفاصيد باراسيتامول اعزائي مشاهدي قناه شمس العالم الذهبيه واحد من التحاميل المميزه جدا. تابعونا بعد الفاصل. رجعنا لكم اعزائي مشاهدي قناه شمس العالم الذهبيه مع قفاصيد باراسيتامول. قفاصيد باراسيتامول واحد من الادويه الامنه والفعاله جدا، في منه الاطفال وفي منه للرضع. طبعا سعر لبوس قفاصيد باراسيتامول للرضع 10 تحاميل او 10 لبوسات ب 15 جنيه، سعر الشريط 7 جنيهات ونص. طبعا قفاصيد الاطفال سعر الشريط 9 جنيهات، العلبه 18 جنيه. مهم جدا قبل ما ادي لابني اللبوس اتاكد لو ابني من شهر لسنتين او اقل من سنتين اديله الرضع، ولو وزنه نحيف اديله الرضع، عن 3 سنين وزنه نحيف جدا اديله الرضع، اكبر من كده ممكن اديله الاطفال. طبعا ممكن الكبيره اديله الاطفال، اديله طبعا الاطفال مفيش مشكله، واديله الرضع مفيش مشكله. لكن طبعا لو اعطيت للرضع اللي مكتوب عليه الاطفال ده ممكن يؤثر تاثير سلبي. لو جيت اتكلم عن الاعراض الجانبيه، طبعا الدواء نادرا ان يكون له اعراض جانبيه، لكن ممكن يؤدي الى مغص والميل للقيء بس مفيش اي مشكله. ولكن لو حصل حساسيه وطفح جلدي من استخدام طبعا قفاصيد باراسيتامول اللبوس، اوقف الدواء فورا. طبعا اوقف اللبوس فورا. هل في مانع استخدام؟ طبعا مفيش مانع استخدام الا ان كان الطفل عنده حساسيه من ماده الباراسيتامول. وطبعا مهم جدا قاعدتنا الاساسيه استشير الطبيب او الصيدلي قبل تناول اي دواء حتى لو كان مقويات. لكن مهم جدا اعزائي مشاهدي قناه شمس العالم الذهبيه التدخلات الدوائيه. ما ينفعش اديله مثلا لبوس قفاصيد واديله معاه ايضا يعني ريكتوبلوكسيل في نفس الوقت، او اديله دواء كحه. مهم جدا ان اديله الجرعه زي ما بيحددها الطبيب. امنع تدخلات دوائيه، الناس بيبقى عايزاها ابن ست عايزه ابنها يصحى تديله لبوس وتلخبط تديله دواء تديله لبوس تاني وكذا كذا. امشي على جرعه محدده، اتبع تعليمات الطبيب حتى بيتم الاستفاده الكامله من الدواء ويتم الشفاء باذن الله. تابعونا على قناه شمس العالم الذهبيه برنامج روشيتا، الحياه افضل لكم ليا، ويا رب انزع كل الامراض.